أهلا بيكم مع وصفة جديدة من وصفات أطبخ مع أمون. النهاردة هنعمل مع بعض الفاصوليا البيضة باللحمة، وده بناء على طلب صديقة القناة هبة. هنعملها بالطريقة المصرية، بطريقة أجدادنا وجداتنا. المكونات اللي بحتاج نص كيلو فاصوليا بيضة ونص كيلو لحمة، يفضل لو بتلو، ملح وفلفل أسود وبصلاية مقطعة صغير. بحتاج حوالي لتر من عصير الطماطم المركزة، وبزود له معلقتين معجون طماطم، صلصة طماطم يعني، عشان يديله لون غامق شوية. ببتدي بتجهيز الفاصوليا، وهنا هيبتدي السحر. بحط مية على النار وبحط لها الفاصوليا وبخليها تغلي، وبطفي النار على طول، وبحط لها نص معلقة بيكنج باودر، أيوة بيكنج باودر، وبطفي النار فورا، وبقلبها وبغطيها وبسيبها تقريبا نص ساعة. ما بحتاجش هنا ولا أنقعها ولا أسلقها فترات طويلة. دلوقتي هنطبخ اللحمة. بنحط معلقة سمنة أو زيت لو حبيتي، وبنحط البصلاية المقطعة، بنقلب البصلاية شوية لحد ما يبتدي لونها يصفر. أول ما تبتدي تصفر بحط عليها اللحمة احنا بنقطعها حتت صغيرة عشان تستوي بسرعة. بنقلب اللحمة مع البصل لحد ما اللحمة يتحول لونها للون البني. كل المسام تتقفل ولونها يغمق. تقلبوا وتصبروا شوية. بعد ما خلص اللحمة اتحولت للون البني، بضيف عصير الطماطم. بقلبها شوية، وبعدين بزود لها حوالي نص لتر مية، وبغطيها وبسيبها لحد ما تغلي. بعد ما بتغلي بوطي النار خالص وبسيبها تستوي حوالي نص ساعة. بعد نص ساعة بصفي الفاصوليا اللي احنا كنا نقعينها واغسلها، وبصفيها كويس، وبحطها على الطماطم، وبحط الملح والفلفل الاسود. بقلب. بعد كده بغطيها وبسيبها تستوي. بعد حوالي ربع ساعة بشيك عليها، لان هي بتستوي بسرعة جدا. البيكنج باودر بيعمل مفعول السحر. اهي كده بقت طرية وسهلة واستوت خلاص. استنوا لاخر الفيديو عشان تشوفوا ايه الفيديو اللي جاي، وبالهنا والشفا. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش شير ولايك وسبسكرايب، ولو ليكم اي مقترحات او طلبات اكتبوها لي في كومنتات تحت الفيديو. الفيديو الجاي هو ايه؟ الممبار على الطريقة المصرية. استنوني، هنزله لكم قريب، واشوفكم في وصفة جديدة. باي.